حبيباتي الزلفلاوان، مرحبا بكم عندي في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل en bonne santé. توحشتكم بزاف بزاف. On se retrouve اليوم pour une nouvelle vidéo, un vlog. راح نبارطاجي معكم بزاف حوايج تحبوهم، nettoyage، changement de décoration. على بالكم le monde تاع النساء كيفاه داير، donc راح نشارك معكم بحوايج بزاف تحبوهم. شحال من خطره هكا je reçois des messages، des commentaires: ليليا توحشنا les vidéos تاعك كيما قبل، تورينا كي تشونجي la décoration تاع دارك، كيف تنيطوايي، واش تشري et tout. Donc اليوم جمعت لكم بزاف حوايج في هاد la vidéo، ان شاء الله راح يعجبكم. قبل ما نبداو حبيباتي، ما تنساوش تشتركوا عندي في القناة parce que راح تدعموني بزاف، تكون عندي une motivation باش نزيد نفيلم لكم plus de vidéos. نخليكم دوكا تتفرجوا، ما تنساوش تخلوا لي رايكم في ال commentaire وتقولوا لي est-ce que عجبتكم la vidéo تاع اليوم، ونخليكم تتفرجوا الفيديو. واليوم حبيباتي راح نبدل la décoration تاع le couloir، وقلت c'est l'occasion نبارطاجيها معكم parce que شحال من خطره je reçois des messages، des commentaires وين تقولوا لي توحشنا les vidéos تاعك كيما بكري، وين كنتي تبدلي la décoration تاع دارك وتشاركيها معانا et tout. صراحة ما نخبيش عليكم، tout ce qui est هكا décoration اهملت بزاف. Le couloir كان في حاله catastrophique، كنت لاتية بحوايج واحد اخرين، كنت نخدم en même temps نخدم على la marque de bijoux تاعي، j'étais vraiment dépassée. Après ان شاء الله راح نحكي لكم كاع واش صرا لي هاد الايامات comme galère، يعني كي نفريهم et tout نجي نحكي لكم كلش. Donc كيما قلت لكم راح نبدلو la décoration تاع le couloir. شريت هاد ال meuble noir، حبيت des couleurs blanc، noir وفي les tons marronné ولا nude. جبت هاد الكادر تاني كان في ال doré وبدلته بواحد noir مكتوب فيه Dream. وجبت تانيك هاد le porte-clés، عجبني بزاف، حسيت فيه une touche originale. راح تشوفوا après le résultat final وتمدوا لي رايكم. كيما قلت لكم حبيباتي، صراو معايا بزاف حوايج récemment و j'étais en galère، صراو لي بزاف مشاكل concernant la marque تاعي، concernant بزاف حوايج واحد اخرين. بصح الحمد لله هذا وين بداو يتسقموا وبداو كل حاجة تولي لبلاصتها. يعني حبيت برك نقول لكم بلي كي يكونوا عندكم des difficultés par rapport الحوايج راكم تديروهم في حياتكم، n'abandonnez jamais. لازم كل حاجة difficile في حياتكم تصرا لازم تقويكم ولازم تمد لكم une force باش تزيدوا تقواو وتزيدوا ديروا حاجة ما خير. Donc هنايا بديت حطيت هكا شوية décoration et tout، وحطيت تانيك هاد le parfum maison من la marque Rituals، هضرت لكم عليه déjà، c'est l'un de mes préférés. Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, the wild and I'm the prey. But this time I won't collapse like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give it, I can't give it. I won't. وجبت تانيك هاد les livres décoratifs من عند Shein. هكا شوية راح نوريكم واش شريت من عندهم. Je sais pas pour vous، بصح انا عجبني بزاف ce genre de décoration في الدار. Donc جبت واحد مكتوب عليه Paris، London et New York. راح نحطهم دوكا et on va voir ce que ça va donner. En tout cas اذا ما عجبونيش نقدر نحيهم ونحطهم في بلاصة واحدة اخرى. Give it this time. You broke my heart once again. Well, you're bad, but you're better for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves, far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger today. Been to the dark side, I don't know. So وشريت تانيك هادوما les boîtes، حبيت نحط ثلاثة، نحط وحدة هنا، هنا وهنا، parce que ما حبيتش نخليها هكا vide، وما حبيتش تانيك نحط de décoration تحتها، sinon راح نقتل كاع البلاصة اللي كاينه هنا. Donc قلت نحط هادوما، on va voir ce que ça va donner. If you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger. اذا قلت لكم بلي تحشات لي، انا كي شريت هاد les boîtes عن بالي في كل pack كاين deux boîtes، انا في حسابي جبت اربعة، ندير وحده هنا، وحده هنا، وحده هنا، هكا باش تخرج شابه. بصح كانت غير boîte وحده، donc جبت غير زوج. Donc je suis obligée نولي حتى لاكسيون باش نزيد وحده لهنا، et j'espère راح نلقاهم، parce que في Action chaque fois نروح تعجبني حاجة نروح نجيبها ما نلقاهاش. عجبوني بزاف بصح خاصتني وحده هنا. I'm stronger today. I'm stronger today. وهنا حبيباتي راح نوري لكم quelques achats اللي كومونديتهم من عند Shein. يعني من قبل ما كنتش نكوموندي عندهم بزاف، بصح ces derniers temps وليت vraiment نشري بزاف حوايج من عندهم، surtout مع les réseaux sociaux. صراحة اي حاجة نشوفوها في تيك توك ولا تكون هذيك la curiosité pour tester. جبت هاد les pinceaux اللي قالوا عليهم ملاح و de bonne qualité، قلت نتستيهم نشوف est-ce que صح يستاهلوا كاع هاد الضجة ولا pour rien. زدت جبت هاد les boîtes de rangement، قلت اذا عجبوني راح نزيد منهم parce que نسحق بزاف pour le rangement تاع الماكياج تاعي، نحب هكا يكون في بلاصة وحده et tout. وزدت تانيك هاد les mini cutters parce que شابين و même temps pratiques، parce que شحال من خطره هكا يجوني des colis et tout، نروح نجري نحوس على حاجة نفتح بها les colis، donc هادو ما je les trouve pratiques. وجبت تانيك هاد les livres décoratifs اللي وريتهم لكم قبل وراهم déjà حاكمين بلاصتهم في ال couloir. Je pense le coup de cœur تاعي من عند Shein هو هاد ال frottoir ولا ما باش كيف يسموه، عنده une housse microfibre pour nettoyer la maison et tout. حاجة اللي شفتها عجبتني بزاف بزاف، يعني مولفه هكا نشوف حوايج في les réseaux sociaux بصح ما نتقنعش بزاف، بصح كي نشوفهم عند واحد هكا قدامي يستخدمهم et tout، اذا عجبتني حاجة لازم نجيبها. كان يطلع لي هكا في les vidéos تيك توك et tout، كنت نشوفه بصح j'ai jamais été intéressée. وكي رحت عند صاحبتي لباري لقيت بلي même هي كوموندات واحد عند Shein، عجبني بزاف كي كنت نشوفها هكا تستخدمه، donc جبت واحد ليا. في la prochaine vidéo ان شاء الله راح نسييه معاكم ونمد لكم رايي فيه. قولوا لي في les commentaires est-ce que ça vous intéresse. Donc هنايا جيت ندير عشاء وحبيت نشارك معكم الوصفة، وصفه سهلة بصح تخرج بنينه. كما راكم تشوفوا حطيت هاد المقله الكبيرة، donc درت شوية زيت، راح نحط les cuisses. وراح نقطع بصل، وليت نستخدم بزاف هذا، ça fait longtemps ما استخدمش البصل العادي هكا، كنحسو بنين اكثر ويمد بنه شوية différente على الاخر. هنايا عندي البصل اللي قطعته وعندي des champignons. قطعت حبه كبيرة ثوم وراح نزيدهم. راح ندير les épices. Donc هنايا عندي فلفل كحل، شوية كمون parce que يعجبني انا بزاف في الماكلة، شوية راس الحانوت وملح. راح نزيد مغرفه كبيرة تاع فرينه، نزيد نقليها شوية ومن بعد راح نمرقها. راح نحط les cuisses اللي قليناهم قبل في هاد la sauce. هنا راح نطيب البطاطا. Donc عندي حبات بطاطا قسمتهم هكا morceaux صغار. وراح نزيد بصل، شوية بصل برك للبنه، وفصه تاع الثوم. وهنايا خلاص البطاطا راهي طابت، راح نحطها في un récipient. نحط شوية زبدة وشوية من fromage Philadelphia ونميكسيهم. كيما راكم تشوفوا la purée تاعنا راهي واجدة. Franchement هاد الطريقة تعجبني بزاف parce que تخرج لي بزاف بزاف بنينه. هذه اللي وليت نعتمدها ça fait un moment، parce que من قبل كنت نركشها هكا، بصح ملي découvr يت هذه الطريقة وليت نديرها هكذا وتخرج لي بزاف بنينه. même عبدو كان ما يحبش la purée، بصح كي نديرها هكذا ولا ياكلها normal. هنا راح نحط هذيك la purée parce que خلاص عبدو خرج من الخدمة، donc راح نحط العشاء. يعني درت حاجة خفيفة وظريفه، ما زدتش حاجة واحدة اخرى parce que هاد الايامات على بالي بلي ما رانيش ناكل بزاف، ما حبيتش ندير حاجة وما ناكلهاش. Donc pour les crêpes راح نحط زوج بيضات، راح نزيد زوج مغارف كبار تاع سكر، نزيد زوج مغارف كبار زيت، وراح نزيد 4 مغارف صغار تاع كاكاو، بعد ما خلطتهم بال batteur دوكا راح نزيد كاس صغير تاع الحليب، كاس تاع ماء، راح نزيد 6 مغارف كبار تاع فرينه. Sé que como un trofeo quieres tenerme, pero I don't need no one. Que yo ya sé que de ti I got to stay, we got to stay away. No, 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 baby, no, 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 no setbacks. No, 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 baby, no, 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 this time. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give it this time. You broke my heart once again. Well, you're bad, but you're better for me. I can't give it, I can't give it. I've already run with the wolves, far from the light of the day. راح نستخدم chocolat à tartiner المرجان منتوج بلادي. Donc انا جبتو من الجزائر، ما عندناش هنا في الالمان، و heureusement جبتو parce que عجبني بزاف بزاف. مازال برك الاخرى ب les noisettes مازال ما جربتهاش، بصح un jour ان شاء الله راح نجيب منها. Donc راح نحط كيما قلت لكم من هذه ونزيد ال banane، وانتم تقدروا تحطوا واش راكم حابين. وراح نزيد نحط من هاد la crème pistache من la marque Gusto Product، كيف كيف منتوج بلادي. على بالكم حبيباتي قد ما نحكي لكم على البنه تاعها قليل بزاف، هايلة لازم تجربوها. نحط ال banane، I can't give it. I've already run with the wolves. Et voilà حبيباتي، les crêpes تاعي راهم واجدين كيما راكم تشوفوا، يبانوا يشهوا، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. على بالكم راني بزاف فرحانه، je suis fière que منتوجات بلادي يكونوا بهاد la qualité وبهاد البنه. اللي ما يعرفوش واللي تبعوني في انستغرام على بالهم باللي عندي صاحبتي في الجزائر عندهم une boutique de pâtisserie، donc كل ما نروح عندهم نشوف هكا des produits جداد تحكمني une curiosité عليهم، نشريهم ونجيبهم معايا هكا، même انا نولي ندير les gâteaux بيهم. C'est pas une collaboration، بصح c'est une fierté que المنتوجات بلادي يكونوا بنان هكذا وبهاد la qualité. Voilà حبيباتي، donc درت وحده ليا وحده لعبدو parce que ما عندناش بزاف من تعشينا، donc وحده وحده ça ira. J'espère تكون الوصفة عجبتكم.